راح نستكشف معاكم اليوم بإذن الله المشروع الكبير اللي قام فيه جيكوب دبليو، ألا وهو Interaction with ALS4، اللي يتكلم عن تحديثات بإمكانك أنك تضيفها إلى جميع ألعاب متميزة من ضمنها Uncharted. فخليكم معايا حتى نستكشف هذا المشروع الجبار حقيقة في تصميمه والمتميز في أفكاره. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف حالكم شباب؟ معاكم جيمز ديزاينر. لي تقريبا أكثر من سنة وأنا أتابع شخصية جدا جميلة عبر اليوتيوب، ألا وهو جيكوب دبليو أو يعقوب دبليو. طبعا هذا المطور البولندي الحقيقة عاجبني بتطويره لإحدى المشاريع تقريبا اشتغل عليها من 3 سنوات أو 4 سنوات. هذا المشروع باسم Interaction with ALS4. هو استخدم أكثر من بروجكت، أكثر من مشروع، أكثر من باكج لتصميم هذا المشروع المميز حقيقة، واللي يحتوي على عدة تصاميم وعدة مشاريع وعدة أفكار. يعني هو ما تطرق هنا إلى فكرة موحدة، ولكن إلى عدة أفكار متسلسلة حتى تقدر تستخلص من هذا المشروع الواحد أكثر من لعبة في نفس الوقت. ولكن قبل ما نتطرق معكم إلى تفاصيل هذا المشروع الكبير حقيقة، واللي هو يعتبر مشروع يعني بحد ذاته لم يكتمل بعد، يعني ما زال في بعض الأخطاء اللي بإمكانك أنك تشاهدها لو تطرقت إلى بعض المزايا الخاصة لهذا المشروع. هذا المشروع بداية الأمر يتكون من أهم باكج تم الانطلاق عليه، ألا وهو باكج Advanced Locomotion System Version 4. طبعا هذا الباكج أتوقع أن احنا عملنا عليه مشروع مرة. كثير منكم أعجب بهذا الباكج لطريقة أدائه وللأنيميشن الموجود فيه، أيضا للأفكار اللي بإمكانه أنه يتطرق لها عبر مشروع واحد أو باكج واحد. طبعا مثل ما نشاهد هنا الأفكار كثيرة جدا، وممكن الشخص أو المطور أنه يستلهم منها أفكار متعددة سواء كانت للاعب الأساسي أو للإم بي سي. طبعا هذا يعتبر كلين بلوبرنت. معنى كلمة كلين بلوبرنت بحيث أنه لا يحتوي على أي أخطاء إلا في حالة أنك رغبت ببعض الإضافات اللي لا يحتوي عليها الباكج. هنا راح تعدل أنت عليها من وجهة نظرك حتى لا يصير عندك أخطاء برمجية في البلوبرنت. طبعا هذا يعتبر أول باكج تم استخدامه في هذا المشروع، وهو من الباكجات الأساسية، يعني هو يعتبر الأساس لهذا المشروع الخاص بإنتراكشن. فنتطرق معكم إلى الباكج الثاني، وهو باكج فرعي أساسي لهذا المشروع، واللي تم استخلاص من عدة أمور من ضمنها طريقة القتال واستخدام السيوف وبرضو طريقة التخفي. أغلب الأمور والأنيميشن اللي تم استخلاصها من هذا الباكج موجودة في مشروع Interaction with ALS. لذلك راح تشاهد أنه أكثر الأمور أنت بإمكانك أنك تعدل عليها عن طريق إضافة الأنيميشن وإضافة المواد اللي ممكن أنه الأنيميشن يعتمد عليها في هذه المرحلة. الباكج الثالث اللي تم استخدامه في هذا المشروع ألا وهو Brutal Vanisher Hand and Knife. طبعا هذا شبيه تقريبا بالباكج الثاني اللي احنا تطرقنا إليه، وهو يحتوي على بعض الانيميشن اللي ممكن استخدامه في القتال المتميز والمتطور حقيقة، بالإضافة إلى استخدام المواد أو الأسلحة البيضاء مثل السكاكين. طبعا برضو هذا الباكج غير مجانا، يعني بإمكانك تشتريه في حالة أنك رغبت بعمل لعبة كاملة. الباكج الرابع اللي تم استخدامه في هذا المشروع ألا وهو الألتيميت ترافيرسال أنيمز. طبعا هذا أتوقع الباكج من دونه ما راح يشتغل معك المشروع نهائيا، لأن الأنيميشن المستخدم هنا جدا أنيميشن متطور من ناحية التسلق ومن ناحية الاختفاء بين الجدران، برضو تسلق الجدران وتسلق الجبال العالية بما في ذلك القفز بين الحواجز. كثير من الانيميشن بإمكانك انك تشاهدها هنا عن طريق هذا الباكج المتميز، اللي مستحيل حقيقة انك تبحث عنه بأي مكان آخر بشكل مفرد، لأنه أكيد راح تنقصك انيميشن متميزة ما راح تلاقيها إلا لما تحصل على هذا الباكج، وأكيد أنه سعره غير طبيعي، يعني تقريبا $45. حصولك على هذا الباكج يعتبر حصولك على باكج جدا جبار. طيب بعد ما شفنا معاكم بعض الباكجات الرهيبة جدا اللي تم عملها عن طريق هذا الباكج، أو عن طريق هذا الباكج تم عمل أو إضافة هذه الباكجات المتميزة، راح ندرس معاكم دراسة بسيطة جدا ايش اللي ممكن تعملوا بهذا الباكج. طبعا راح اخلي هذه الميزة فقط واضافة بعض الفيديوهات في نهاية هذه الحلقة، ولكن حاليا راح نبدأ معاكم اللعب بهذا الباكج ونشوف ايش اللي قدر المطور جيكوب دبليو او يعقوب دبليو
المطور البولندي إضافته إلى هذا الباكج المتميز. إيش اللي ممكن أنت تعمله عن طريق بعض الأمور البسيطة اللي قام ببرمجتها عن طريق الباكجات الأربعة وغيرها من الباكجات اللي للأسف ما ذكرناها لطول المسافة، أنت وموهبتك في استخلاص اللعبة المناسبة لهذا الباكج. بس قبل معاكم ما أبدأ في هذا الموضوع، لابد تعرفون أن هنا وضعت أنا تقريبا 4 لاعبين أو 5 أو 4، لحظة خلينا نشوف، لا 4 لاعبين تم وضعهم هنا. طبعا كل لاعب هنا يعتبر NPC متطور، يعني بإمكانه استخدام الأسلحة البيضاء والرشاشات بشكل احترافي، بالإضافة إلى بعض المميزات اللي تم وضعها لكل واحد فيهم، انه ممكن يعني يتخفى عنك، يتخبى عنك، ممكن انه يغير عليك من مناطق متعددة مفتوحة طبعا. ففي مميزات جدا جميلة للاعب هذا. بالإضافة هنا طبعا إلى وجود خطوط مثل ما نشاهد هنا بالألوان. طبعا هذه عبارة عن الممرات السرية أو الحركات السرية اللي اللاعب يقدر إنه يخطوها. طبعا هذه في حالة إنه ما في خطر عليه، ولكن في حالة إنه حس اللاعب هذا بوجود الخطر طبعا حيغير مساره وحيهجم عليك بشكل مباشر. هذا طبعا أول نقطة. النقطة اللي بعدها أنا وضعت هنا فقط زومبي واحد. طبعا الباكج هذا المتميز أو المشروع المتميز هذا اعتمد على شخصيتين أعداء، ألا وهما الزومبي واللاعب الجندي. فنفس أتوقع لعبة العالم المفتوح التعليمية، ولكن هنا استخدام الزومبي بشكل احترافي أكبر، بحيث أنه يقدر يستخدم أنيميشن متغير عن الأنيميشن اللي احنا أضفناه عليه. يختص هذا الأنيميشن بطريقة الهجوم اللاعب عليه، أيضا يختص بطريقة الأرضية الموجودة عليه، يعني بمعنى أنك لما تطلق عليه رصاص أكثر حينزل على الأرض ويزحف لك بشكل متميز مختلف عن الحركات اللي احنا اعتدنا عليها من قبل موقع ماكسيمو. فبداية الأمر راح نبدأ معاكم اللعب ونشوف طريقة هجوم الأعداء اللي هم الجنود اللي هنا قبل ما نروح إلى مسألة الزومبي. تمام، أنا أول ما أبدأ اللعب هنا طبعا وضعت اللاعب في منطقة محايدة حتى لا أحد يشوفه. الأسلحة موجودة هنا واللاعبين مثل ما نشاهد هناك. فراح أخذ لي سلاح من الأسلحة. طبعا عندك هنا عدة أنواع من الأسلحة، تقريبا 7 من الأسلحة المتميزة، بالإضافة إلى مطلق السهام وأسلحة صغيرة كمسدسات. فعندك تنوع كبير جدا. بالإضافة هنا إلى عندي الرافل هذا الموجود، عندي برضو البوستل لون هاند مثل ما نشاهد، عندي هنا البوستل لتو هاند، وهنا عندي التورش. طبعا هذا في حالة اني دخلت في اماكن مظلمة. برضو هنا عندي الروب. طبعا ما راح نستخدم هذه المميزات كلها، فخلونا بداية الامر ناخذ. انا ما راح استخدم الاسلحة كلها هنا، لا، راح اخذ فقط السنايبر هذا لانه حقيقة عجبني من نواحي كثيرة. طبعا لاحظ انه ما عندك مساحة، فلما تضيف سلاح معين لابد تاخذ سلاح الاخر. للأسف هنا ما اقدر اتخبى كثير، ولكن خلوني انزل كذا. ايوه حلو. طبعا عندي هناك حوله كذا على الراس. ما فيه رصاص. اوكي، رصاص ما فيه ليه؟ طيب منين اجيب رصاص الان؟ طيب خلينا نستخدم السلاح الثاني هذا، اتوقع انه متميز اكثر. لا ما يطول. راح ناخذ سنايبر اخر، اتوقع هذا سنايبر ينفع. ولا هذا سنايبر. طيب ليه هنا مو قادر؟ شفتوا هجموا علي بطريقة مغايرة أنا ما انتبهت لها حقيقة يعني. فهذه نتيجة مبهرة حقيقة لهذا الباكج. طيب أنا راح أستخدم السنايبر اللي عندي هنا فقط من دون أي شيء آخر. خلوني
اوكي اوكي جميل. الآن لاحظوا انه راح يعطي انذار لرفقائه الموجودين هناك. انا راح انزل كذا فقط احتياطا. اطلقت عليه نزل. طبعا لاحظ ان عندك هنا قنابل يدوية اللي هو اللي يسمونه الجراندل، فجدا جميلة يعني استخدامها متميز. بس انا انتظر. متخبي هناك حبيبنا. اوكي صدته. صدته. قتلته. ايوه والله الهجوم مباغت، ما توقعته. يا لطيف. فالهجوم حقيقة انت شفتوا طريقة الهجوم اللي لهم كانت متميزة حقيقة، يعني بحيث انه كل واحد فيهم لابد انه يبحث عن عن اللي عن تقريبا مطلق النار بشكل غريب جدا، بحيث انه مو ملاحظ منين النار كان كذا ينطلق. راح اعيد لكم هذه الحركة فيما بعد، ولكن قبلها راح اموت عن طريق الزومبي حتى اوريكم طريقة قتال الزومبي. خليني اقتل الزومبي بس. قتلته تمام. فخلوني اموت الان بطريقة جميلة برضو. حتى نبدأ معاكم اللعب بشكل. يلا خلينا نموت. تمام. طيب راح ابدأ معاكم من جديد فقط. هذه المرة راح اوريكم طريقة قتل الزومبي لي. نركض. لاحظوا الانيميشن المستخدم وبرضو المشهد اللي يجيك اثناء قتل الزومبي لك. لاحظوا حقيقة جميل يعني انه وضع هذا المشهد بشكل احترافي وجميل. طبعا بامكانك تغير المشاهد الموجودة هنا. خلينا ناخذ هذا المسدس الان. طيب انا هالمرة راح انطلق هناك، وهنا بتجيك رسالة. لاحظوا انك تقدر تتحرك عن طريق الجدران. هنا تاخذ صورة شاملة للموضوع. طبعا لاحظ ان التحرك برضه حيكون عن طريق الجدار، وهذا شيء متميز. في حالة انك حبيت تبتعد تقدر تبتعد عن الجدار بشكل آلي، ولكن اول ما توصل عند الجدار حتطلع لك الرسالة هذه يقول لك كنترول مباشرة، حتقدر انك تاخذ حذرك يعني. فهنا عندي واحد لكن ما اقدر بهذه الطريقة، لابد السلاح هذا اللي عندي غير. طبعا كل واحد عنده سلاح هنا غير عن السلاح الآخر. خليني أوريكم بس هذا السلاح اللي أنا من شوية كنت حاب إني أوريكم إياه. هذا هو. فأتوقع إن عندي هنا رصيد. ما شاء الله عليهم الأعداء عندهم رصيد غير اللاعب. طبعا بإمكانك تتحكم برصيد اللاعب عن طريق البيانات الخاصة للمسدس. فخلينا نطلق على هذا مثلا. لاحظوا ما شاء الله عليه صويب من بعيد. سنايبر هذا قوي جدا. نروح إلى آخر نقطة هناك. ما شاء الله يعني حيوصلك إلى مستويات عالية. حلو.
برضو هذا حلو جميل. ما راح طبعا اتقدم معاكم كثير في هذا الموضوع، ولكن راح نعطيكم برضو عن طريقة اضافة السهام هنا. اوكي لبسناها، ناخذ السهام الان. لحظة ما اخذنا السهام. اوكي برضو عندي هنا سهام فري نقدر ناخذها. اوكي اتوقع ان عندي كمية عدد بسيط جدا من السهام نقدر نستخدمه بهذه الطريقة. راح نستخدم معاكم السهام هنا البو مع الزومبي حبيبنا اللزم. اوكي يعني لابد اني اقتلك بهذه الطريقة المتوحشة. ما انت بعاقل. طيب اتوقع اني يحتاج اني اتدرب عليها. خلنا نحاول مع الاعداء اللي هناك. طبعا لاحظ انك كل ما اطلقت سهم بامكانك انك تسترجع هذا السهم. لاحظوا اصبته من دون ما حد يشعر. اوكي خليني نستخدم الرفل الان. طبعا لما تجيبها على الراس اقوى يصير. صراحة هجومهم مرعب، يعني في رعب. طيب راح نوقف هنا عن مسألة القتال. راح أوريكم فقط حاجتين من هذا المشروع الكبير حقيقة. أول حاجة ألا وهو كيف إنك تقدر تصعد، لأنه تم استخدام مثل ما قلنا ترافولسل. طبعا ترافولسل هذا من الباكجات الروعة، يسمح لك إنك تستلق أي مكان موجود. تمام. خلينا ننزل برضو أثناء النزول. أوكي جميل. الآن راح نروح فقط إلى شيء آخر، شيء برضو لا يقل أهمية عن المميزات اللي تم وضعها بهذا المشروع، ألا وهو كيفية فتح الدواليب وفتح الأبواب وما إلى ذلك. راح نعطيكم بعض المميزات فقط. يعني هنا مثلا وضع لنا دواليب نقدر نفتحها. لاحظ يعني وضع لك فيها بعض المواد حتى تقدر تعرف كيف انك تقدر تستفيد منها بالنزول. طبعا كذا دواليب هنا برضو مختلفة عن الدواليب هذه، تقدر تفتحها بنفس الطريقة. الآن هنا عندنا الأبواب أو الجدران. طبعا هذه بإمكانك انك تستبدلها بجدران موجودة في كهف أو في جبل. حتضغط عليها ولكن ما راح تضغط فقط على الإي مرة واحدة، حتستمر بالضغط حتى يرفع هذا الجبل. لاحظوا الاهتزاز الكاميرا هنا برضو متميز. برضو أثناء فتح الأبواب طبعا بإمكانك برضو تستفيد منها في فتح الأبواب بنفس الطريقة. حيفتح لك الأبواب مع اهتزاز الكاميرا المتميز هذا اللي يعطيك صورة نمطية لكيفية تعب اللاعب أثناء رفع شيء أو فتح شيء معين. طيب هذا الزومبي المسكين اللي احنا قتلناه، وهذه سيارة مجرد سيارة عادية جدا. في هنا خطأ طبعا المبرمج ما اتوقع انه اهتم فيه او انه حاول انه يصلح هذا الخطأ. لما البس الباك باك او الشنطة الخلفية هذه انا ما اقدر اسوق السيارة هذه. راح نوريكم الخطأ هذا. لاحظوا السيارة تلقائيا حترجع لك على الخلف من دون ما تقدر تتحكم فيها. ولكن لو رجعنا إلى نفس المشروع ورحت إلى السيارة من دون الحقيبة حتقدر إنك تسوق السيارة بكل أريحية. تمام. لاحظوا الخطأ غير موجود. طبعا ما أعتقد أن السيارة تم اكتمال برمجتها لوجود بعض الأخطاء الفيزيائية اللي أتوقع أنك بإمكانك أنك تعدل عليها يعني.
تمام. فأغلب الأمور هنا اعتمدت على القتال والتصادم مع الأعداء من دون الاهتمام ببرمجة السيارة بشكل كبير. أتوقع هذه ما هي مشكلة، يعني بإمكانك أنك تبرمجها، وبرضو بإمكانك تستعين بباكيجات خاصة لسيارات جاهزة بإمكانك أنك تضيفها لهذا المشروع المتميز اللي يعني وضع لك أسس جدا جميلة لبناء لعبة كاملة. طيب يعني هنا راح أوقف هنا فقط وأنزل من السيارة. أوكي، راح أوريكم حاجة أخيرة فقط قبل ما ننتقل إلى الشيء المهم الثاني، ألا وهو السباحة. برضو هنا السويمنج وضعوا اللاعب بشكل جدا جميل. فهذه مياه شوية غير غزيرة. لا، خلينا نروح إلى المياه الغزيرة هنا ونستحمى شوية، ناخذ دش. لاحظوا طبعا الشيء المتميز هنا انك بامكانك تبرمج هذه الامور بشكل تلقائي وجميل مع اي كائن بحري تضيفه الى اللاعب. فقط تحدد نمطية البرمجة اللي انت تحتاجها لهذا الخامة، سواء كانت خامة مياه او خامة انهار او خامة بحار. فانت برمجها لك اللاعب هنا بشكل وصورة نمطية جميلة جدا. اتوقع انه في باكج اخر له وفي مشروع اخر له اعطى اللاعب القدرة على الغوص داخل العمق البحري بشكل كامل، ولكن للاسف ما قدرت اني احصل عليه. ففي حالة انك حصلت عليه افدنا بهذا الموضوع وبالرمز او الكود الخاص لهذا الباكج، لان هذا الباكج تم صناعته حقيقة وبرمجته على أكثر من إصدار. فالإصدار اللي عندي هو إصدار رقم 3، فأتوقع أن في إصدارات أقدم منه تم وضع مميزات ثانية غير الموجودة هنا. برضو في إصدارات أحدث من إصدار 3 تم برمجة أمور متقدمة كثيرة جدا. خلوني فقط الآن أوريكم الحاجة هذه أعجبتني حقيقة، ألا وهو صراع بين الMPC بشكل عام. يعني أنا تقريبا قبل ما أبدأ معكم هذا الدرس وضعت تقريبا 10 أشخاص من الجنود وأكثر من 30 من الزومبي، وصار احتدام قوي جدا بحيث أن الزومبي قدر أنه يقتل الجنود بصورة بشعة حقيقة يعني. فخلونا نجرب معاكم الآن، بما أنه راح ننهي معاكم هذا الدرس، وأتمنى لكم التوفيق يعني، لأن المعركة حقيقة مميتة يعني. اوكي، راح نزيد عدد الجنود هنا. تمام، نخليهم، لا نزيد عدد الزومبي هنا، معذرة. فنخليهم مثلا عددهم معقول. اوكي جميل، انا ما راح ازيد اكثر من كذا. نبدأ اللعب. لاحظوا انه بدأ اطلاق النار على هجم علي هذا. يا اخي ليه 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 يا حبيبي ليه لا لا لا، ابتعد عني. اوكي والله خلصوا عليهم. طيب راح انهيكم بهذا الموضوع. والله افناهم ما شاء الله، افناهم والله. والله المعركة رغم ان عدد الزومبي كان اكثر، ولكن اكيد الاسلحة هي اللي تفوز، خصوصا انه يا لطيف ايش المعركة. لا خلونا نزيد شوية، خلونا نزيد عدد الزومبي اكثر من كذا. طيب انا راح احارب شوي مع نفسي وازيدهم بالقدر الممكن. فراح نزيدهم اكثر من كذا، ضعف الموجود هنا. طبعا اول ما يحسون فيك للأسف يعني لاحظوا الهجوم الكاسح. والله قتلوهم.
وين الزومبي؟ اختفى كله. والله الجنود جبابرة يعني ما شاء الله. ما شاء الله يعني كيف قدروا يا جماعة؟ والله ما مصدق يعني 4 جنود قدروا على كم زومبي؟ 57 زومبي. يا الله شيء غريب. خلوني اخذ من هنا نعمل، راح اجنن الجنود. انا ناوي اقتل الجنود يعني، خلونا نزيدهم فقط. ما شاء الله يعني قوة الجنود هنا على فكرة مهولة، لذلك الأسلحة اللي يحملها الجنود متنوعة، من ضمنها أسلحة قتالية من الطراز الرفيع. لاحظوا كيفية هجومهم عليه. هنا اشتغلوا فيهم حلو. كلوهم. والله الجنود وشوف القتال يعني باليد قايم هنا وبالسكاكين، يعني مو قتال طبيعي. الله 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 الله. هنا في طبعا بعض الأخطاء. فأتوقع أن الزومبي علق. يعني اللي ملاحظ هنا أنه اللاعب وضع أنا شو ذنبي تقتلني يا شيخ؟ شو ذنبي؟ والله أنا يعني أحبكم صراحة. والله توحش. خلوني اروح الى مكان مرتفع واشوف الحل وياهم. اوكي شكله الجنود انهزموا هزيمة نكراء. ما في احد. انا ايش سويت؟ معركة محتدمة قوية. اغلب الجنود يعني باقي واحد هنا خلص عليهم والمعركة انتهت. يا لطيف شو المعركة هذه؟ والله يعني هنا لاحظ انه حلو انك تعمل مدينة مثلا فيها جيوش يتقاتلون مع بعض، ولما تدخل المدينة الجيوش هنا حيتقاتلون معك، يعني حيكون هنا احتدام قوي يعني من ناحية الجنود او الزومبي وبرضه من ناحيتك انت. برضه بامكانك تعمل لاعب يعتبر كومبوننت وياك انه يساعدك في هذا المجال. اتوقع اللعبة هذه شبيهة بلعبة انا قمت او مو بلعبة، مشروع انا اشتغلت عليه ولكن ما كملته، الا وهو حرب الجيشين. حتلاحظون هذه الموضوع في قناتي، راح احط لكم صورة هذا الموضوع حتى تقدرون تبحثون عنه في القناة. طبعا هو حرب الجيشين عبارة عن حرب بين جيشين يحملون الاسلحة، طبعا اسلحة جدا بسيطة والهجوم بسيط بين الجيوش، ولكن انا غير موجود منهم وللاسف ما تطرقت الى المشروع هذا حتى ابرمجه او اضيف عليه لمسات خاص. الشيء الاخر اللي راح اوريكم اياه برضه هو عبارة عن باكج بامكانك تستخدمه مع الباكج المتميز هذا او المشروع المتميز هذا، الا وهو باكج Destroyed Building Kit. طبعا انا انصحكم فيه حقيقة هذا الباكج، خصوصا مع الاوضاع المأساوية اللي نعيشها هذه الايام واللي يعاني منها اخواننا الاعزاء والاشقاء حقيقة في غزة المحتلة من تدمير وتهجير لمنازلهم. انا والله اول ما شفت هذا الباكج يعني بكيت صراحة، يعني لانه اتخيل وضعي انا هنا ومنزلي مدمر وعائلتي مقتولة. الله يصبرهم حقيقة على ما بلاهم، ونسأل الله أن ينصرهم حقيقة على أعدائهم.
هذا الباكج حقيقة عجبني برضو، انه جميع التفاصيل اللي تحتاجها لتدمير منزل موجودة. انه كيف انك تدمر مبنى من ناحية الرصاص ومن ناحية القنبلة او من ناحية اي شيء اخر. ولكن هذا الباكج جاك جاهز، يعني منازل مدمرة بامكانك تصنع مثلا مدينة منه، تستخدم المشروع السابق اللي احنا قمنا نشتغل عليه، او الحرب بين الجيشين اللي انا تكلمت عنها وللاسف ما عملت لكم شروحات عليها. ان شاء الله راح اتطرق الى كيفية عمل شروحات جيشين يتقاتلا. هذا الباكج جدا جميل، انا قدرت احصل عليه من احد الاصحاب حقيقة المطورين، افادني فيه انه هذا الباكج موجود عنده، ولكن موجود عنده للاصدار 4.27. فقلت له مو مشكلة، انت عطني اياه وانا اقدر يعني اخلي هذا الباكج لجميع الاصدارات. وفعلا اول ما اخذته من عنده شغلته على اصدار 5.2. عجبني هذا الباكج بتفاصيله الرائعة والنمطية اللي تم استخدامها في المباني مدمرة. طيب قبل ما انهي معاكم هذا الدرس اللي ما ادري اتوقع انه عجبكم او لا، افيدوني بالوصف، راح نستعرض معاكم بعض الالعاب او بعض المشاريع اللي ممكن يصنع منها العاب مستقبلية، وهي عن طريق مبرمجين. قام هؤلاء المطورين باستخدام هذا المشروع الخاص للأخ جيكوب والاستفادة منه بصنع ألعاب. طبعا هي ألعاب غير قابلة للنشر، ولكن ألعاب تحفيزية وأفكار بإمكانهم يضيفونها للمستقبل، بحيث أنهم ممكن يستخلصون منها ألعاب كبيرة جدا. من ضمن الأمور اللي صنعت من هذا المشروع، قام جيكوب نفسه بصنع لعبة شبيهة بلعبة انشارتد. قامت هذه اللعبة بتطويرها وتقديمها للمشاهير. طبعا استخدام المشروع استخدام كلي داخل هذا الباكج اللي قام نفس المطور بعملها. استخدم طبعا هنا بيئة صحراوية مثل ما نشاهد، وقام بتغيير اللاعب إلى لاعب آخر تناسب هذه الشخصية. طبعا القتال هنا متميز لأنه شبيه بنفس المشروع. كل ما قام فيه المطور نفسه انه وضع اسس يقدر انه يستفيد منها داخل المشروع اللي سماه باسم انشارتد. طبعا كل المميزات الخاصة بلعبة انشارتد موجودة في نفس المشروع. عندنا برضو المطور ايبون. المطور ايبون هنا قام ايضا بعمل لعبة انشارتد عن طريق استخدام نفس المشروع الخاص بجيكوب. طبعا هنا برضو وضع لنا بيئة تقريبا صحراوية إلى بيئة غابات خاصة من دون تغيير اللاعب الأساسي، وأيضا من دون تغيير الأعداء، فقط استخدم بيئة قدر أنه يضيف فيها المميزات هذه ويستخدمها كلعبة. ممكن أنه يستخلص منها برضو ألعاب متفرقة كلعبة ثابتة، ولكن عليه أنه ينظم أفكاره، لأن أنا أشوف أنه في تشابه تقريبا بين انشارتد اللي فعله الايبون وبين الانشارتد اللي فعله جيكوب. اخر واحد راح نستعرضه معاكم هنا الا وهو المطور جابرييل فونتس. هنا قام ايضا باخذ هذا المشروع وعمل عليه لعبة تقريبا شبيهة بلعبة انشارتد، ولكن بتميز مختلف عجبني فيه انه ما استخدم هنا اي بروجكت جاهز، مجرد ادوات قام بترتيبها حتى يظهر قدرات المشروع الخاص المطور جيكوب. طبعا هنا استخدم مميزات كثيرة جدا، بالإضافة إلى مشهد تمثيلي قام بوضعه في نهاية اللعبة. طبعا راح أضيف لكم المشهد كامل، عليكم مثل ما تحبون إذا أردتم مشاهدته أو لا، لكن عجبني هذا المشهد إنه في تفصيلة معينة وضعها المطور جابرييل حتى يعطينا تميز مختلف عن جميع المشاريع اللي قامت على نفس المشروع الخاص بالمطور جيكوب. فهذا كل شيء لهذا اليوم. أتمنى يكون هذا الدرس أفادكم ونال إعجابكم، وأتمنى حقيقة هذا الباكج اللي قدر يحصل على هذا الباكج بإصداراته القديمة أو الأحدث من هذا الباكج يفيدنا بالكومنت. أشوفكم على خير بإذن الله. معاكم جيمز ديزاينر، مع السلامة. I don't want any trouble. I won't say a word, I promise. Just let me be. What are you talking about? What happened? You're one of those mercenaries that wreaked havoc at the warehouse. Get away from me. Okay, that was weird. Mercenaries. Maybe they were the ones that stole the treasure. I have to be careful with those barrels. They might explode if I shoot them.
Those mercenaries have been wiping out the local militia, huh? These guys are no joke. We're gonna have to tread carefully around them. So what do we got here? It seems they're scheming to whisk away the treasure chest out of the city on a ship. Keep your eyes peeled, boys. I heard rumors of some treasure hunter lurking around. We can't let him catch us off guard. The treasure chest was here, but now is gone. The mercenaries must have moved it. Seriously? I can never catch a break? They're running! Call for backup! Oh, I hope they found what they were looking for. Well, would you look at that, another jungle, huh? Can't say I'm surprised. What's next? Scuba diving? They're trying to smuggle the treasure chest onto a ship, huh? How cliché.
Oh, come on. Why is it that there's always a cramped cave to squeeze through? Can't catch a break, can I? Whoa, whoa, whoa! There's the chest. Yeah, stay focused. We took out everyone at the warehouse. We can't underestimate it or we'll end up like the rest. Let's get out of here before more trouble arrives.